السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا، نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. بالنسبة اليوم جبنا لكم واحد الشقة اللي معروضة للكراء. الناس اللي كانوا كيسولوا على الكرا في شي بلاصة تكون قريبه للطاكسيات وقريبه لجميع المرافق وبثمن زوين، ها هي شقه معروضة للكراء وفي سعيد حجي، يعني في وسط سعيد حجي وبالضبط حدا pharmacien الطاهري او حدا ال terminus ديال الطاكسيات الكبار، الطاكسيات الكبار، يعني كلشي حداكم، طاكسيات، طوبيسات، كلشي قراب لهاد الاقامة. هذه اقامه محروسه، كاين الكراج، هذه الدخلة ديال الاقامة، وكل طابق فيه 4 ديال الشقق تقريبا. بالنسبة للدروج هو هذا. المهم هذه هي الاقامة. الشقة كتواجد في الطابق الاول، غير هي شقه صغيرة شوية، تصلح لل couple يلاه بادين ولا شي حد موظف بوحدو، او وقريبه حتى lycée الدرة وال lycée ديال بوعبيد. كما كتشوفوا على الدخلة كنلقاو واحد ال séjour اللي هو هذا، un petit séjour وصالون، صالون كبير وواحد البيت نعاس وحمام. وبالنسبة للمطبخ فيها مطبخ فيه هذا، فيه بالكون. الواجهة قبليه كما كتشوفوا مشمشه، الدار جات مشمشه تبارك الله، عندها اطلالة على الجرده. كاين واحد السده في جيت في بيت النعاس. المهم كما كتلاحظوا هذا البيت هذا كاين هذا البيت وصالون و séjour وحمام وكوزينه. بالنسبة للكوزينه فيها بالكون في الطابق الاول. المهم دويره على قد الحال، هادشي اللي كاين باين، ويعني كلشي باين وواضح قدامكم. الثمن اللي كيطلبوا في هاد الشقة هذه 42,000 ريال وقابله للنقاش، يعني 2100 درهم وقابله للنقاش، و70 درهم ديال ال syndic، يعني مصاريف ال syndic اللي غيسكن هو اللي غيخلصها. وبالنسبة للشروط ديال اصحاب الشقة، شهر ديال الكرا وشهرين ديال التسبيق و200 درهم ديال الماء والضو، وشي حد اللي يكون خدام بوريقاتو، ضروري يكون شي حد اللي موظف. هادشي اللي كيطلبوا اصحاب الشقة. المهم هادو هما المعلومات اللي كيخصو هاد الشقة. اللي عجباتو الشقة وبغاها يتواصل معنا في هذا الرقم اللي كاين اسفل الفيديو ان شاء الله، وما يكون غير الخير. الله يسخر الجميع والله يرزق كل واحد ما بغى في خاطره يا ربي السميع المجيب الدعوات. يلا حتى لهنا نكون ساليت الفيديو. شكرا لكم بزاف على المشاهدة والى اللقاء.